ازاي اصلا؟ ازاي حد يأذيني ويرجع حياتي ازاي يعني؟ ده مش اذى عادي، ده اذى وحش، اذى يغضب ربنا. لو الشخص اللي اذاكي او انت كنت بتوجه له رساله عتاب يعني رجع حياتك تاني مثلا، هل توافقي ولا لا؟ اقفل يا ابني كت. لا. صعب. لا. ليه يعني ليه؟ مم. لا، ازاي اصلا؟ ازاي حد يأذيني ويرجع حياتي ازاي يعني؟ ده مش اذى عادي، ده اذى وحش، اذى يغضب ربنا. يعني بدون دخول في تفاصيل، اذى يغضب ربنا اصلا. آه، ف فلا. اي خلاص يعني، زي ما قلت لك الناس مراحل في حياتنا. في مراحل بتكمل عشان ينفع تكمل وكويسة وتبقى مرحلة كده نظيفة وتمام، لكن في مرحلة ليه اصلا نفضل نضغط فيها طالما هي حاجة وحشة ومؤذية؟ وحسبي الله ونعم الوكيل. بجد انا بقولك يعني الجملة دي مش بضحك، حسبي الله ونعم الوكيل في اي شخص، اي بقى اي حد بقى، يعني رسالة مش موجهة لحد بعينه. اي حد في يوم اذاني، حسبي الله ونعم الوكيل. اي حد في يوم ما يعني يعني مش نكر خيري برضو، مش عايزه اقولها كده، بس اللي هو ايه، نسي الحلو و... وحبي يعني يطلعك بصورة وحشة او يكره الناس فيك. ده مش كويس، ده غلاوي.